سلطة صحية ولذيذة وغنية فيها جميع الخضار تقريبا. تبعوا معايا المراحل. المهم اول حاجة كنحتاجو هنا كما كتشوفوا معايا، هنا راه عندي هاد الزلافه اللي كتشوفوا معايا دابا، عندي فيها الشوفلور وعندي جلبانه وعندي خيزو مسلوقين ودرت عليهم القزبور. هنا عندي هاد الكواد سميوهم نتوما اللي بغيتو اللي حبيتو. عندي نص حامضه مصيره، وهنا عندي ال maïs وخيار، وهنا عندي فلفله الحلوة مشويه، وهنا عندي مطيشه، وهنا عندي خس، وهنا عندي tomates cerises، وهنا عندي روز مسلوق بطبيعة الحال ودرتو في الشبكة، وكل شيء على هاد la sauce اللي صايبت من اختياري باش نسم بها هاد السلطة هادي. المهم كما كتشوفوا معايا هاد la sauce خطيرة يا البنات، راه من تفكيري انا صايبتها من تفكيري بطبيعة الحال وبلا ما تميقوا عليا يا خواتاتي. المهم هنا راه درت فيها الحامض، مايونيز، زعتر، القزبور، الكمون، ابزار، واحد العطريه ديال les sauces راه كتباع يا البنات، ودرت الزيت البلدية، كثرت الزيت البلدية بزاف بزاف، وزدت عليها شوية د الحار والخل. ومن بعد هاني هنا كنصايبها معكم هاد la sauce خطيرة يا البنات. والثومه، الثومه يا البنات، كلشي على الثومه. المهم البنات كما كتشوفوا معايا الزيت المول فاش غادي نخلط، هنا درت فيها الرز هو الاول، درت الخيار، درت ال maïs، من بعد درت الفلفله المشويه كما كتشوفوا معايا، من بعد درت مطيشه، ومن بعد درت خيزو، جلبانه، الشوفلور. وهنا كما كتشوفوا معايا درت دوك الكواتس، كما كنقول لكم انا كنقول لهم غير الكواتس قدروا عليا. وهنا درت ديك la sauce اللي صايبت اللي كتزين ليا السلطة ديالي، وهنا كنخلط كن mélanger في كلشي باش تشرب ليا السلطة ديالي داك la sauce كما كتشوفوا معايا. كن mélanger شوية بشوية شوية بشوية. وهنا هزيت طبق تقديم باش نقدمها معكم بطبيعة الحال يا الحبان ديالي. المهم هنا في الطبق كندير شوية بشوية تعمرتو، ومن بعد زوقتها ب tomates cerises، وزوقتها بالزيتون الكحل، وزوقتها بالبيض. وكنقول لكم بالصحة والراحة، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وشكرا. كنحبكم بزاف. جربوها على ضمانتي وبالخصوص ب la sauce اللي صايبت من اختياري. وشكرا بزاف، كنحبكم.